عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو متاع اليوم هو مراجعة الكريم الأساس الجديدة متاع لوريال، كما شفتوا في العنوان متاع الفيديو، اللي هي لوريال Infaillible 24 Heures Fresh Wear. يقولوا اللي هي من احسن les fonds de teint ولا احسن fond de teint، احسن كريم اساس موجودة في ال range نتاع ال drugstore، وتنافس حتى معناتها les fonds de teint de luxe ولا les fonds de teint اللي غاليين. هذه Infaillible 24 Heures Fresh Wear فيها تكنولوجي اوكسجين اللي هي تعطي تخلي البشرة تتنفس، ما تسدش les pores. l'effet نتاعها يجي fraîche على الاخر، وفي نفس الوقت فيه تغطيه عاليه. ما نعرفش كيفاش fraîche وتغطيه عالية كيفاش ينجم يجيو. toute façon بعد نشوفوا مع بعضنا. ال fond de teint هذيا فيها 30 ml، وملي تحلها تقعد 12 شهر. اللون اللي خذيته انا، معناتها اذا كان نتوما تاخذوا ال référence نتاعكم على اللون نتاعي، انا خذيت 235 Honey اللي هو عسل، miel. في ايطاليا هبطوا 21 لون، ولا في اوروبا الكل يظهر لي هبطوا 21 لون. في امريكا ثم 30 لون. هبطوا زادا برشا الوان غامقين، وهي هذه حاجة جديدة ما كانتش عندنا قبل، surtout في لوريال وفي معناتها في ال drugstore ما تلقاش ياسر الوان غامقين، معناتها les peaux mates ولا البشرة السمراء الغامقه. السنة هبطوا برشا الوان، déjà 21 ماهمش شويه، باهين على الاخر. في نفس الوقت زاد خذيت ال Infaillible More Than Concealer اللي هو خافي العيوب، يقارنوه ياسر ب Shape Tape اللي هو من احسن ولا احسن concealer موجود في عام 2018 وحتى مازال في عام 2019. فيه quantité كبيرة حسيلو. انا اللون اللي خذيته اللي هو almond 337، ظهر لي غامق شوية على لون بشرتي، اما اللون اللي قبله كي جربته على يدي ظهر لي كأنه باش يرد لي الهالات متاعي، يردهم على gris. نتوما تشوفوا ما شاء الله على الهالات اللي عندي. هذايا زاد يقولوا لي هو full coverage concealer، يشيح وما يدخلش في الخطوط، وهذا يلزمنا نشوفوه بعد. ملي تحلو يقعد 6 شهور، وفيه 11 ml. 11 ml في concealer حاجة énorme. في العادة يبداو بين 5، maximum 6 ml، هذا فيه 11 ml. يقولوا زاده اللي هو fond de teint، تنجم تستعملو ك fond de teint، ولا كان باش تغطي بيه، يبدا عندك des imperfections ولا حاجة في الوجه زاده تنجم تغطي بيه. انا déjà حاطه كريم المرطب نتاعي وحاطه السيروم نتاعي وحاطه حاجاتي الكل. توا باهي ال pompe نتاعها، وهذه تجي على شكل بلار، بلوريه. oups، اي اي اي، بالحق liquide. اللون ما عنديش حتى فكرة. bon، ترى liquide. تو باش نحطها على حسيلو. انا بديت باش نوريكم الحطان نتاع الكريم الاساس والكاميرا متاعي سكتت، معناتها في بالي وفات من ال charge، وهي لا، هي ال carte mémoire مليانه. في نفس الوقت شنو نوريكم حاجة لهنا، ال fond de teint شاحت، خاطرني مشيت نجيب في الكمبيوتر باش نفرغ ال carte mémoire. ان شاء الله تتخدم. شيحت بالحق شيحت. انت في الوقت اللي قمت مشيت جبت فيه الكمبيوتر ورجعت شيحت ال fond de teint. اللون نتصور به على الاخر، معناتها كيما لون بشرتي بالضبط. شوفوا ما ثماش فرق بين رقبتي وبين لون بشرتي، peut-être شوية rosé. انا باش نزيد pompe واحدة اخرى على خاطر نحس في التغطية ماهيش كيما انا نحب. التغطية متاعها ماهيش عالية، نقول لكم من توا التغطية متاعها متوسطه، bon modulable هكايا نشوف. اما l'effet حلو على الاخر، تشوفوا في l'effet كيفاش glowy، مزيان وتتخدم في ساعة. اما انا نحب اكثر تغطية من هكايا. ما تحس حتى شيء على بشرتك، ما تحسش بالكل اللي انت حاطه كريم اساس ولا حاطه حاجه. خفيفة برشا برشا برشا، و l'effet متاعها مزيان على الاخر. تتخدم فيسع، ماهيش مستحقنا. توا كملت على خاطر بالعادة متاعي، عرفت كلي واحد يقعد مستانس يقعد يخدم يخدم يخدم، ما هي déjà تخدمت على وجهي، ما عادش مانيش نشوف اللي مستحقه اكثر خدمة من هكايا. تو déjà هاني نمسها، l'effet glowy هو بيدو وهي قاعدة تشيح. حلو باهي، نبداو زاده بال concealer. خليني نحلو لهنا، نرحمكم شوية من الهالات اللي عندي. voilà كما تشوفوا شو اسمه هذاك نتاعو، ما عندوش اسم العربي، مازال ما طلعولوش اسم. كبير على الاخر، شبه ال Shape Tape على الاخر. واللون اللون يظهر لي غامق. نشوف يهز برشا كمية معناتها كي تحطو. وهنا يظهر لي حطيت برشا. واو، هذايا full coverage بالحق. خلينا ناخذ مراية صغيرة، مرايتي بعيدة عليا من هنا. واو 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 واو، هذايا بالحق full coverage. اختفى، ما عاد عندي حتى شيء، vraiment حتى شيء. اوه محلاه. نا شوف حلو على الاخر، على الاخر على الاخر زاده. نا ياسر حلو، ياسر vraiment ياسر حلو. وبرشا برشا يا مدلل. شوف شوف بالحق fond de teint و concealer روعة روعة vraiment بكل المقاييس روعة. okay توا باش ناخذ Terra Prime Banana Powder نتاعي اللي ديما نستعملها وباش نثبت بها. هذه اللي معناتها نستعملها مع اي fond de teint، اي fond de teint، مع اي fond de teint. اما اللي قاعدة نشوف اللي هو قاعد بشوية بشوية يدخل لي في التجاعيد الصغار هذوما اللي تحت عيني، معناتها مازال ما شاحش. alors انا مانيش باش نخليه حتى يشيح، باش نثبتو. باش ناخذ ال brush هذه من لوريال وباش نثبتو هكاكا كيما نعمل مع اي fond de teint واي concealer plutôt. نعمل شوية baking، نتصور قاعد يدخل في التجاعيد الصغار هذوكم اللي تحت العين. انا هذا الحاجات اللي اكثر حاجة ما نحبهاش في ال concealer، نجم تكون باهي وعلى عيني وعلى راسي، اما تدخل في التجاعيد هذوكم ما تعطينيش l'effet اللي انا نحب عليه. شوفوا انا هاني باش نعمل لك سيدي baking. حتى الكلب قام ينبح زاده، تكون مؤامرة ضدي باش ما نصورش مرتاحة، ما نصورش بالسكيت. okay تو باللي قعد لهنا باش نثبت بيه شوية كريم الاساس، وحالا هي ماهيش مستحقه، خليها هكاك. حطيت. شوية هكايا وخليها هكاك. Voilà، انا ال baking ما نخليهوش ياسر على خاطر الداير متاع العين متاعي déjà ناشف وما يستحقش باش نخلي له برشا baking. كيما اي نتعامل مع اي fond de teint، خاطر اليوم يلزمنا نجربوا حاجات جدد باش نحي كل شيء. باش كان قاعدين تشوفوا في البلاصة هذه من هنا كاينها شوية ولات cakey، معناتها ال texture نتاع ال concealer تدخل في وسط الخطوط. باهي voilà عزيزاتي، هذه التجربة متاعنا في ال fond de teint الجديدة. توا نكمل المكياج متاعي كيما العادة off camera، ومن بعد نرجع نقول لكم شنو اللي صار، كيفاش تعاملت ال fond de teint. تعرفوا ساعات fond de teint كي تجي تخدمها على بال bronzer ولا بال blush ما تخدمش بالكدا. هذا كل نعمله ورا الكاميرا ومن بعد نرجع نقول لكم رايي. Et voilà عزيزاتي، رجعت لكم توا، كملت المكياج متاعي، عملت شوية bronzer، highlighter، blush، mascara، خدمت شوية عيني حاجة خفيفة على الاخر كما قاعدين تشوفوا توا، شوية رباعي. فمي استعملت هذايا من عند Makeup Revolution، عملت به ال contour نتاع فمي الكل. ومن بعد عملت من Rouge Velvet من عند Bourjois. انا عجبتني على الاخر ال fond de teint، تتخدم ساهله برشا برشا. توا عندي حكاية 20 دقيقة ولا اكثر خاطر خرجت ورجعت والكل، مازلت في بلاصتها، شاحت complètement، معناتها ما تحس حتى شيء في وجهك، ما تحسش اللي انت عندك كريم اساس، ما تحس حتى شيء. التغطية نتاعها باهيه متوسطه، ماهيش تغطيه عالية، اما تغطي اللازم في اللازم. معناتها كان عندك حاجات اخرين كبار تحب تغطيهم، من المستحسن ديما تستعمل concealer والا color corrector باش يغطيو لك حاجات. انا نشوف التغطية نتاعها مناسبة على الاخر لي انا، عجبتني برشا، ما تدخلش في ال fine lines. نشعل هذيا، ما تدخلش في ال fine lines، باهيه على الاخر. بالنسبة لل concealer ماهوش احسن concealer استعملته في حياتي، معناتها باش نقول لك ال fond de teint تنجم تكون من احسن ما ثم في ال drugstore، vraiment fan على الاخر بها. ال concealer تعبني شوية في الخدمة على خاطر يدخل شوية في الخطوط من هنا، معناتها ثبته برشا، وتوا حتى نشوف فيه نشوف اللي الخطوط نتاعي معناتها ظاهرين. Et en plus البلاصة هذه اللي قلت لكم عليها من قبيلة نحسها اللي هي cakey شوية، نعرفش نحاول نجربه مع primer ولا نجربه تكون البشرة متاعي مرطبه اكثر، ومن بعد نزيد نعطيكم اكثر تفاصيل. حتى لتوا انا عجبتني ال résultat نتاع ال fond de teint حتى نتاع ال concealer. قولوا لي نتوما شنو رايكم، قولوا لي كان جربتوهم وكان عجبكم اللون اللي انا خذيته، ولا يلزمني لون ما افتح ولا ما اغمق شوية كما العادة. ما نعرفكم في les commentaires كل واحدة تطلع لي بطلعه ديما. نعاود نعمل لكم update واحد اخر ان شاء الله من بعد، نشوفوا كيفاش معناتها كيفاش يتحول مع الوقت ال fond de teint هذايا. سويعة أخرى توا باش نمشي نعمل حلويات هذوما يتعاملوا في الكرنفال. توا عندنا ال période نتاع الكرنفال هنا في ايطاليا، تم حلويات بنين على الاخر، انا يعجبوني برشا. باش نمشي بحذا صاحبتي باش نعملوهم، كان نجمت نصور لكم شوية حاجات. Et voilà، هذه كانت ال review نتاعنا، ان شاء الله تكونوا استفدتوا وان شاء الله تكون عجبتكم، وان شاء الله نتقابلوا على قريب. وخليوا لي في les commentaires نتاعكم شنو les produits ولا شنو الفيديوهات اللي تحبوا نعملوهم، ولا كان عندكم منتجات سمعتوا عليهم وتحبوا نعملوهم المراجعة نتاعهم، غير خليوا لي في les commentaires. انا نبوسكم برشا، بسلامه. رجعت لكم توا ال premier update في النهار هذا. توا تعداو قريب ساعتين من اللي حطيت ال fond de teint هذيا، voilà مازالت كيما هي شايحه قاعدة figée في بلاصتها، ما تحركتش بالكل بالكل. هكايا نمشيو للضوء الطبيعي معناتها نتاع النهار. Voilà نقرب لكم شوية، في بلاصتها ما تحركتش، كل شيء في بلاصته، عجبتني على الاخر على الاخر. هذا هو الحلويات اللي قلت لكم عليهم لهنا. توا دوما حليناهم بالماكينه نتاع اللي عملوا بها المقرونه، وتوا باش نقليوهم. بعد نزيد في ال mise à jour اللي باش نعمله لكم ولا ال update اللي باش نعمله بعد، اتاو نزيد نوريكم شنو هو ال résultat زاد نتاع الحلويات. فرحانة ياسر، وحتى لتوا كل شيء شاد بلاصتو. Et à tout de suite. ثالث update نعملوه توا، تعداو presque 6 سوايع من اللي انا حاطه الكريم الاساس هذه اللي هي L'Oréal Infallible Fresh Wear. كما قاعدين تشوفوا ما تبدل فيها حتى شيء، vraiment حتى شيء. توا نشوف بالمراية متاعي ما نشوف كل شيء في بلاصتو. وليت نلمع شوية لهنا، معناتها شوية، معناتها حاجة ما تبانش. انا عنديش بشرة دهنية، اما في النهار معناتها كي تعدى برشا وقت، واليوم جاي نهاير سخون شوية، اكلي البلاصة هذيا T-zone ولا لهنا تولي تلمع شوية. هاو كان قاعدين تشوفوا ما صار الشكل اللي fond de teint تبعد على بعضها ولا حتى كي نمس، وانا ديما نمس، معناتها توا كنت ناكل في حاجة، ال rouge à lèvres نتاعي تشوف فيه تنحى شوية، اما في البلاصة هذه قعدت كيما هي، ما صار لها حتى شيء، ما اكسدتش، معناتها اكسده كبيره، حاجة خفيفه. كيما نقرب لكم بالكدا، voilà، معناتها vraiment ال fond de teint هذه هايلة على الاخر. مقبله وانا نقول fond de teint والحس نتاع الكرسي زاد معاه. اسمع، كريم الاساس هذه هايلة برشا برشا برشا، مثلا ننصحكم بها على الاخر اذا كان ما عندكمش budget كبير متاع fond de teint. هذه راهي تكفي بالغرض ومزيانه مزيانه من كل النواحي. معناتها تعملها توا 6 سوايع ولا اكثر شوية من 6 سوايع، ما تبدل فيها حتى شيء. في العادة كي ناكل ولا كي نمس هكا بداية يقعدوا لي شوية بلايص ولا تتحل في بعض بلايص، تدخل في ال fine lines اللي لهنا، هذا الكل ما صارش معاها. je valide 100%. جربوها، القاو اللون نتاعكم الصحيح. بالنسبة لل concealer مانيش fan على الاخر، على خاطر نشوف اللي هو المنطقة هذه ناشفة شوية par rapport معناتها لل concealers اللي موجودين في drugstore ولا هكا في ال range نتاع الاسعار نتاعهم. ما قلت لكمش على الاسعار، تنقول لكم عليهم. يتسمى باهي باهي على الاخر. peut-être كان يبدا البشرة نتاعك متوسطه ولا مختلطة يجيك باهي برشا. انا بما انه الداير نتاع العين نتاعي لهنا sensible، en plus ناشف، معناتها déshydraté، نحس اللي المنطقة هذيا معناتها حط لي كل الخطوط نتاعي الكل ولاو ظاهرين. مش حاجة ديما، مش حاجة exagérée، معناتها انا نقول لكم باش تعرف شنو النتيجة اذا كان عندك بشره جافه، اما résultat مزيانه، كيف كيف في بلاصتو، ما تحركش، ما تنحاش، à part البلاصة لهنا كان قاعدين تشوفوا فيها، شو البلاصة هذيا من هنا تحسها ناقصه تغطيه والا بعد على بعضه ال concealer من هنا. alors مانيش باش نقول واو محلاه ويهبل وننصحكم به، اما جرب اذا كان يمشي معاك انت. كما قلت لك، اذا كانك بشرتك مختلطة ينجم يجيب معاك باهي. انا باش نكمل معناتها نجربه ونعاود نجربه، مانيش باش نفوك عليه حتى نلقى ال méthode معناتها المناسبة ليا باش نستعمله. sinon كل شيء ça va، المكياج نتاعي قاعد كيما هو، ال fond de teint هايلة برشا برشا وكهو. طب نرجع نخدم على روحي ونرجع نعمل المونتاج نتاع الفيديو هذايا. انا نبوسكم برشا ونتلاقاو على خير ان شاء الله. بسلامه.